السلام عليكم. دونك بالنسبه لو دوفوار اللي درنا اليوم اولا البارح باردون، انا كنصور باش نلوح لكم غدا يلاه يتحسب البارح. زدت ليه ليكزارسيس ديال ليكواسيون وغتلقاوه في لا ديسكريبسيون الا تمسح لكم من الواتساب. دونك لا كيسيون الاولى بغيت نهضر على لي زيكواسيون حيت كاين اللي باقي عنده مشكل في لي زيكواسيون. اللي فاهم مزيان لي زيكواسيون راه كيدوز ديريكت ليكزارسيس كيجر ليكزارسيس 2 و ليكزارسيس 3 surtout في l'exercice ديال l'ordre et opération. Donc l'équation الاولى عندنا 5x عندنا 3x moins 5 est égal à 4x plus 2. هنا خاصني لي زيكس نعزلهم، ما يمكنش نجي نبدا نقسم ولا نضرب. هاد اكس مع هاد اكس خاصهم يتجمعوا، يا اما نديهم كاملين لهنا اولا نجيبهم كاملين للجهه الاخرى ديال يساوي. انا غنخلي 4 اكس هنايا ولا نجيبها لهنا، غنخلي 3 اكس بلاصتها ونجيب عندها موان 4 اكس هادي، ولكن كانت بليس غتولي موان 4 اكس 2 بقات بلاصتها، غنزيد عندها موان 5 وغتولي بليس 5. مازال ما غنحسب، مازال ما غنقسم ما والو، خصني نحسب هادو 3 اكس موان 4 اكس. خسرت 4 دراهم وربحت 3 دراهم، يعني خاسر درهم، مشات ليا درهم هي موان 1 اكس، ولا ندير غير موان اكس راه صحيحه ايتيغال 7 2 بلس 5 هي 7. هنا عندي موان 1 اكس هي موان 1 فوا اكس لا مولتيبليكاسيون. الا كاع جاتكم صعيبه كنقسمو هنا على موان زان وهنا على موان زان باش كنسامبليفي، خص يبقى ليا اكس ماشي موان اكس، اكس اللي خصو يبقى. دونك اكس إيكال موان 7 حيت 7 على 1 هي 7 وناقص هي ناقص 7. دونك راه ما كتكتبوش هاد لافراز. دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون اي موان 7. باش الا كان ما كانش لا سوليسيون كنديرو نا با سوليسيون. غنمشي l'équation 2. L'équation 2 هي اللي فيها 6 plus x sur 3 plus x moins 5 sur 5 égale à 2. ما عندي شغل، ما عندي ما ندير حتى ندير لو دينوميناتور كومون لتو لي فراكسيون، يعني ما غنحرك ما غنقسم ما غنضرب. هنا le dénominateur commun entre 3 et 5 le multiple commun المضاعف المشترك الأصغر هو 15. إذا غادي ندير هنايا 3 فوا 5 والفوق غنضرب فوا 5. هادي غنضرب 5 فوا 3 والفوق غنضرب فوا 3. هنا 2 هي راه 2 سور 1 غنضرب لتحت فوا 3 فوا 15 وهنا غنضرب فوا 15 باش يكون عندي كل شيء يكون عندهم 15 في لو دينوميناتور كومون. ولكن واحد الخطا كديروه شنو كاين اللي كيدير دابا هكا، هذا خطا. علاش؟ حيت راه ضربتي غير اكس في 5، خاصني ندير لي بارونتيز باش حتى 6 ندخلها. هنا اكس موان 5 كندير لي بارونتيز وهنا 2 فوا 15. ملي ولا عندي كلشي في لو دينوميناتور 15 كنتخلص منه، كيبقى لي غير لو نيميراتور. كتبقى لي هادي الا درت ليها لو ديفلوبمون غتعطيني 30 بلس 5 اكس حيت خصني نضرب 5 في 6 و 5 في اكس بلس 3 فوا اكس هي 3 اكس موان 5 فوا 3 هي موان 15 ايتيغال 30. دابا مزيان، دابا رديتها بحال هادي مبقاش عندي داك لو دينوميناتور. كنعزل عاوتاني نفس الشيء، عندي 3 اكس بلس 5 اكس 5 دراهم زائد 3 دراهم هي 8 دراهم هي 8 اكس ايكال 30. هاد 30 غنديها لهي غتولي موان 30 وهاد موان 15 غنديها لهنا غتولي بلس 15. 30 موان 30 هي 0 كتبقى ليا 8 اكس ايكال 15. وهنا جو ديفيز بار 8 كتبقى ليا اكس ايكال 15 سور 8 حيت كنختزل هنا ب 8. الله يرضي عليكم، راه هادي ماشي بحال الا عندك مثلا 8 بلس اكس ايكال 15. هنا فين كندير اكس ايكال 15 كنحول هاد بلس لهنا كتولي موان 8. اما هنا هادي الضرب خصني نقسم
باش نحيد 8. غادي ناخذ واحد لوطخ اكزومبل اللي فيه لا فراكسيون دائما. لان خصنا نعرفوا البرانسيپ كيفاش كنخدموا. هنا 1 sur 5x moins 4 égale à 2 sur 10x moins 3. هنا عاوتاني لو دينوميناتور هما هو 10 حيت 5 و 10 إلا ضربت 5 فوا 2 إذا غندير 1 فوا 2 5 فوا 2 x. 4 هي 4 sur 1 غنضرب فوا 10 فوا 10 est égal à 2x sur 10. 3 sur 1 غنضربها في 10 حتى هي باش كلشي يولي عنده 10. واللي ضربت لتحت غنضربو الفوق. مزيان. دابا لانهم كاملين 10 غناخد غير لو نيميراتور. 1 في 2 هي 2 x 2x moins 40 égale à 2x moins 30. هنا كنحول عاوتاني 2x. اذا نسيت عاوتاني هنا خصني نكتب دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون اللي 15 sur 8. هنا 2x غنجيب هاد 2x لهنا كتولي موان 2x وهاد موان 30 كنخليها موان 40 كنحولها لهنا كتولي بلس 40. دابا كنجي ندير 2x موان 2x هي 0x حيت 2 دراهم الا حيدتي منها 2 دراهم كتعطيك 0 يعني ما كيبقى لك والو. يتيكال هنا ماشي موان 70 خسرتي 30 وربحتي 40 يعني غتشات لك 10 هي بلس 10. 0 كيساوي 10 ما يمكنش صفر ما كيساويش 10. دونك ليكواسيون n'a pas de solution, on n'admet aucune solution. Donc المعادلة ما عندهاش الحل. l'équation n'a pas de solution. تقدروا تطيحوا في واحد لوكا اخر اللي غنزيدو واخا ما كاينش في لو دوفوار. هو الا خديتي مثلا واحد ليكواسيون، ناخذ مثلا واحد ليكواسيون اللي كتخرج لينا في شكل ماشي بحال هكا. ناخذ مثلا 6 فاكتور x moins 3 est égal à cx moins 18. الا درت لو ديفلوبمون حيت هنا خصني عاوتاني ندير لو ديفلوبمون باش نحيد لي بارونتيز. 6 فوا x هي 6x moins 6 فوا 3 هي 18 est égal à 6x moins 18. إلا جبنا هاد غنخلي هاد 6x إلا جبت هادي لهنا كتولي موان 6x هنا موان 18 كنحول هادي الجهة الأخرى كتولي بلس 18 كيخرج ليا 0x. إلا بغينا نديرو هداك x ما هي راه 0 إتيكال موان 18 بلس 18 خسرنا 18 وربحنا 18 هي 0. هنا واش غنقولو كاين اللي كيقولك هنا لا سوليسيون دو ليكواسيون اي 0 ماشي 0 راه 0 الا خرج لك x ايكال 0 كنقولوا لا سوليسيون. كاين اللي كيقول لك ليكواسيون نا با سوليسيون. علاش 0 ما كيساويش 0 كيساوي دونك راه ماشي ما كاينش مشكل. علاش خليت هاد x؟ اشنا هو لو نومبر اللي نحطو بلاصه x الا ضربته في 0 كيعطينا 0. شنو هو العدد اللي كنضربوه في 0 كيعطينا 0؟ كاين اللي غيقول لك 5 هي 5 في 0 هي 0 6 في 0 هي 0 1 مليون فوا 0 هي 0 يعني تولي نومبر اي عدد كنضربو في 0 كيعطينا 0. اذا هنا ليكواسيون كتقبل بزاف ديال الحلول. كنقولوا ليكواسيون دونك ليكواسيون admet une infinité de solutions ما لا نهاية من الحلول. بزاف ديال القيام بقات ليا واحد ليكواسيون اللي هي لو برودوي نول اللي ديجا درت عليه فيديو. هو الا كان عندنا x moins 6 donc x moins 5 فاكتور x moins 6 égale à 0. ما ديروش هنا لو ديفلوبمون حيت غطيحو في ليكواسيون دو دوزيام دوغري وما غاديش تلقاو ليها الحل. هنا نرجعو لشي تقليدي باش نعاود هادشي. اشنا هما العددين اللي نضربهم بيناتهم كيعطيوني 0. واش مثلا الا ضربت 5 في 6 غتعطيني 0 ما غتعطيهاش ليا. ولكن الا درت 5 فوا 0 غتعطيني 0 او الا درت 0 فوا 5 غتعطيني 0.
إذا كان واحد من هادو كيعطيني زيرو لو برودوي اي نول. هذاك الشيء اللي عندي هنا ملي هادي في هادي كتساوي زيرو يعني وحده من هاد الجوج كتساوي زيرو، كنقولوا x موان 5 إيكالا زيرو او بيان x موان 6 إيكالا زيرو. كنديرو كل ايكواسيون بوحدها، كنحول هاد موان 5 لهنا كتولي 5 وهاد موان 6 كنحولها لتما كتولي بليس 6. هنا ليكواسيون ادمي دو سوليسيون اللي هما 5 و 6، حيت الا درتي 6 موان 6 غتعطيك زيرو، وإلا درتي 5 موان 5 غتعطيك زيرو. يعني ليكواسيون admis deux solutions cinq et 6. Donc d'abord مع l'exercice 2. L'exercice 2 la question الاولى اللي غيكون عندكم في الدوار calculer AC. هنا باش نحسبوا AC tout simplement on applique le théorème de Pythagore. حيت عندي AB وعندي BC ملي كيكونوا عندي دو كوتي كيخصني واحد ولو تريونغل ريكتانغل قائم الزاويه، هنا كنطبق لو تيوريم دو بيثاغore. Donc on a ABC est un triangle rectangle en B, et d'après le théorème de Pythagore, donc l'hypoténuse qui est en face de l'angle droit, AC au carré égale à AB au carré plus BC au carré. هنا كنعوض AC au carré ما عنديش، كنخليها AB au carré هي 2,7 au carré plus BC au carré هي 3,6 au carré. Donc AC au carré كنحسبوها بلا كالكولاتريس. 2,7 au carré غتعطيكم 7,29. 3,7 au carré غتعطيكم 12,96. Donc غتخرج لكم AC au carré égal à 20,25. هنا هادي AC au carré، حنا شنو بغينا AC. إذا إلا بغينا AC خاصني ندخل غاسين كاري دو 20,25 باش نحيد هاد او كاري. هنا كتستعملوا الكالكولاتريس باش نوريكم، حيت كاين دابا اذا الغاسين هو هذا، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، راه هو نيت في هذا الشكل هذا كيكون هكا في الكالكولاتريس، كيكون هكا. اذا الشكل ديالو هو هذا هو الغاسين، كتكليكي عليه هو الاول عاد كدير 20,25. إذا كيعطينا 4,5 AC égale à 4,5. Donc AC لقينا هي 4,5. هنا حنا حسبنا AC. غنمشيو لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 هي calculer cos de l'angle A. الله يرضي عليكم، الكوسينوس كاين اللي كيدير هكا، كيدير اونغل ا ايكال، لا راه ماشي الزاويه اللي بغينا نهضروا. هذا الغابور كنحسبوه كوسينوس، كنكتبو كوس دو بي ا سي ولا غير ا بي ا سي. كنمشي نشوف بعدا لونغل ا باش ما يتنساش عليكم. لونغل ا هي هادي، شنو هما لي كوتي ديالها؟ كاين هذا وهذا، دونك ما كنتخلاش هاد لو كوتي هذا، كنديرو ا بي صغير لادجاسون وليكوتينوس كيكون لتحت. AC est égal à 2,7 sur 4,5. والتي الا قلبتيهم راه غيخرج لك كبر من واحد، وهو الكوسينوس ما كيكونش كبر من واحد. دونك الا درنا 2,7 divisé par 4,5 كتعطينا 0,6. شتي ديما هو ما كيوصلش واحد، ما كيفوتش واحد. دابا تشوفوا في طرون كومون ملي كيكون ديك الساعه اونتر موان 1 اي 1. ها حنا حسبنا الكوسينوس. كيجي لا كيسيون 3 كيقول لك سوا اش، بعدا كيزيد لك واحد المعلومه، واحد لانفورماسيون، سوا اش لو بروجتي اورتوغونال دو بي. كاين اللي كيجي هاد لو بروجتي اش، هاد السيلو هذا تلقشو، راه درت تلقشو البروجيكسيون، ولكن خصو يكون عمودي اورتوغونال، اولا نضربو مع الحيط، خصو يكون اورتوغونال.
ولا مع السبوره اوكتوغونال فين باغيين يسقطوا هما. قالوا لينا بروجي اوكتوغونال سور اسي، يعني بي ما غنطيحهاش لهنا، خصني نطيحها على اسي. اذا شنو غادي ندير؟ غندير واحد لا دغوات هنا بيربونديكولير. هذه هي لو بروجي اوكتوغونال دو اش بي سور اسي. قال لي كالكولي ا اش. كاين اللي وصل هنا ا اش خدا لو تريونغل ا بي اش، استعمل لو تيوريم دو بيتاغور من حقك، مادام ان لو تريونغل ريكتونغل غتطبق لو تيوريم دو بيتاغور. ولكن عندك ا اش ما كايناش و بي اش ما كايناش، اذا هنا لو تيوريم دو بيتاغور ما غيسلكلكش. علاش ما نفكروش في الكوسينوس كما درت لكم في الفيديو ديال البارح؟ راه الكوسينوس حسبناه هنا ديال بي اس سي، ولكن الزاويه راه ما تبدلاتش. غناخذ دابا غير هاد لو تريونغل ا بي اش، هاد الصغير هذا اللي غناخذ بوحدو. وشوفوا معايا. Troisièmement, dans le triangle ABH, on a cosinus de l'angle A, سواء سميتيها BAH ولا غير A، est égal à، هنا كيتبدلوا المعطيات، حيت هاد لو تريونغل باردون ريكتونغل هنا، يعني لي بوتينوس ديالو هو اللي كيشوف لونغل دغوا هو ا بي، ولا جاسون هو ا اش. اذا غادي ندير ا اش سور ا بي. مزيان. راه ماشي ديما كنقلب على الكوسينوس، الكوسينوس حسبتو قبل راه ما تبدلاتش لونغل، واخا بدلت له تريونغل الزاويه بقات هي. اذا الكوسينوس ما غيتبدلش. الكوسينوس هو 0.6 est égal à AH sur AB هي 2.7. غنقسم هنا على واحد باش يبان لكم لو برودوي. اخوا شنو قلنا؟ كنضربوا هذا في هذا، دونك AH فوا 1 هي AH، وكيساوي هذا في هذا est égal à 0.6 فوا 2.7. دونك إلا حسبنا 0.6 فوا 2.7 كتعطينا 1.62، يعني AH فيها 1.62. فاحنا حسبنا AH. إذا هكا كتعاملوا مع لو تريونغل ريكتونغل لو سيركل، حيت قلت لكم لو تريونغل لو سيركل سيركونسكري ومع لو تيوريم دو بيتاغور مع الكوسينوس هادو مرتبطين، يعني خصنا نخدموا بهم بثلاثه. اللي ما يفكنيش هذا يفكني هذا. عندي دو كوتي خصني واحد نطبق بيتاغور، عندي دو كوتي مخصوصين خصني نستعمل الكوسينوس. غنمشي دابا ليكزارسيس 3. هنا في ليكزارسيس 3 ديال لوطر اكس يغريك دو نومبر راسيونيل، قالوا لنا بلي اكس انفيريور ا ايغريك، هادشي اللي عطينا في لي دوني. قال لك كومباري اكس بلس ايغريك سور 2 اي اكس. هنا ما يمكنش ليا نبقى نزيد هنا ونزيد هنا، كنحسب لا ديفيرونس. لا ديفيرونس واحد فيهم كنقص منه الاخر. اشنو كندير؟ اون ا x plus y sur 2 moins x est égal x plus y sur 2. هنا غنضرب في جوج الفوق وجوج لتحت، هي 2x sur 2. عندي لو دينوميناتور كومون، x moins 2x هي moins x، ربحتي جوج درهم وخسرتي جوج درهم، يعني مشات لك درهم، بلس y. هنا كنشوفوا لو ريزولطا واش بوزيتيف باش نقولوا الاول كبير، الا كان لو ريزولطا نيجاتيف الثاني اللي كبير. ولكن هنا دابا مازال ما نقدرش نحكم، ما عرفتش. ها لو ريزولطا هنا عندي y كوم y سوبيريور ا x، حيت y هو الكبير. دونك الا جبنا x عند y غتولي عندنا y موان x سوبيريور، هنا اش كيبقى ليا 0. اذا y موان x كبر من صفر. هاد ناقص x زائد y راه هي y ناقص x، غير قلبتهم، سبقت هذا على هذا وقسمنا على جوج، راه كيبقى بوزيتيف، حيت هذا بوزيتيف الا كان البسط المقام بجوجهم بوزيتيف راه كيبقى لو نومبر بوزيتيف. دونك بوزيتيف يعني الاول هو الكبير. الوغ x plus y sur 2 est supérieur à x. هنا عاوتاني في لا دوزيام كيسيون غندير لا ميم شوز، x plus y sur 2 moins y كيعطيني x plus y sur 2 moins 2y sur 2. عاوتاني x
تيكال اكس غتبقى ربحت درهم وخسرت 2 دراهم، حيت إكغيك موان دو إكغيك هي موان إكغيك. وحيت عندنا قلنا إكغيك إكس انفيريور إكغيك، إلا جبت حيت ناقص إكغيك نجيبو عند إكس باش يولي ناقص إكس موان إكغيك انفيريور زيرو. دونك هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف، يعني هذا كامل غيكون نيجاتيف. وملي هو لو ريزولطا نيجاتيف دونك الثاني هو الكبير، يعني إكس بلس إكغيك سور 2 انفيريور إكغيك. اكيد غيجيكم هادشي شويه صعيب، ولكن غير عاودوه وعاودوه راه غتفهموه مزيان. كدير لا ديفيرونس، لو ريزولطا بوزيتيف الاول كبير، لو ريزولطا نيجاتيف الاول صغير. دابا هنا لو ريزولطا خرج ليا بوزيتيف الاول هو الكبير، هنا خرج لي لو ريزولطا نيجاتيف الاول هو الصغير. غير كيفاش تخدموا هاد الاخرين اللي كتخرج لكم هنا، حيت كان عندي إكغيك موان إكس جبت إكس عند إكغيك، هنا كان عندي إكس موان إكغيك جبت إكغيك عند إكس باش يولي موان إكغيك، وكيبقى نفس لي دوني. هنا بغيت ندير واحد لا غومارك، ولكن نكمل بعدا نكمل لا ريبونس ليكزارسيس ونرجع لهاد لا غومارك هادي. جا لا كيسيون 3، غنخلي هاد النتائج وغنخلي هادي حيت بغيتها محتاجها. شوفوا معايا هنا قال لك بغا لونكادغومون، l'encadrement on a x plus y sur 2 بغاو لونكادرومون ديالها. حنا ما عندناش، كاين اللي قال لك ما عندناش لي دوني، عندك لي كيسيون ها هما x plus y sur 2 كبر من x، ياك هي كبر من x، وكيفاش دايره مع y صغر من y. هذا هو لونكادرومون، صغر من هذا وكبر من هذا. صافي انا حصرتها يعني اثرتها. بغيت نرجع لدي هادي، كاين اللي هذا نقص منه هذا، ها الخطا فين كاين ردوا معايا البال. كاين اللي دار y موان x بلس y سور 2 من حقك، حيت لا ديفيرونس كتختار انت اللي بغيتي. دونك 2y سور 2 موان x بلس y سور 2 ايتيغال دار هكا 2y موان x بلس y سور 2. شنو هو الخطا اللي كاين؟ الله يرضي عليكم، هذه القضيه هذه راه كنقولها مرارا وتكرارا، راه حتى في لي زيكواسيون فاش كتكون عندي موان هكا x بلس y سور 2 ولا اي حاجه كاينه في هذا الكسر، كنحيد كنبغي مثلا عندي هنا 2 جيت وحدت الباقه ولات عندي 4 سور 2 موان x بلس y سور 2، ما بقيتش محتاج لدو فراكسيون، وليت باغي نجمعهم في مقام واحد. هاد ناقص ملي غيطلع لهنا الفوق راه كيحكم على كل شيء، ما كيحكمش غير ماشي ديال اكس، راه ديال الكسر، يعني خصني ندير لي بارونتيز. وحتى الا بغيتي تبدل حيت دير لي بارونتيز خصك تبدل لي سين، حيت ناقص كيبدل لي سين. اذا هنا هذا هو الخطا اللي وقعوا فيه هادو اللي داروا الطريقه هذه، خاصنا هنايا نديرو موان إكغيك وغتكون الجواب صحيح. دونك نتمنى ما كثرتش عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.